كان وما زال وسيبقى الإلحاد سفسطة للبديهيات ببعض الافتراضات والتخيلات، بينما يبقى الدين هو التسليم بإلزامات هذه البديهيات. السلام عليكم. في هذه الحلقة نناقش أشهر سؤال تلبس به الملاحدة في الغرب، وطبعا نقله الملاحدة العرب. السؤال يقول: لماذا لا تكون هناك حضارة عظيمة أو شيء مادي هو المسؤول عن إيجاد كوننا؟ بالمناسبة، الذي يعرف جواب هذا السؤال سيعرف أيضا جواب سؤال: من الذي خلق الخالق؟ هذه النوعية من الأسئلة على شهرتها في الأعوام الأخيرة، إلا أن علماءنا أجابوا عنها قبل أكثر من 1000 عام. قال علماؤنا جوابا على هذا السؤال: التسلسل في الفاعلين يؤدي بالضرورة إلى عدم وقوع الأفعال. التسلسل في الفاعلين يؤدي بالضرورة إلى عدم وقوع الأفعال. التسلسل في الفاعلين يعني وجود أكثر من خالق. حضارة عظيمة قامت بإيجادنا، أو شيء مادي أوجدنا، أو خالق أوجده خالق آخر. هذه الحضارة العظيمة، هذا الشيء المادي، هذا الخالق المخلوق، هؤلاء جميعا سيحتاجون إلى خالق آخر أوجدهم، والذي أوجدهم سيحتاج إلى موجد ثالث أوجدهم، وهكذا. هذا يسمى بالتسلسل في الخالقين أو التسلسل في الفاعلين. لكل موجد موجد، وكل موجد سيحتاج لموجد ثالث، وهكذا. هذا التسلسل الذي يفترضه الملاحدة محال عقلا، مستحيل عقلا أن يحصل، لأنه لو أن كل موجد يحتاج لموجد آخر أوجده وهكذا فلن يوجد أي شيء، لأن كل شيء يترتب وجوده على شيء آخر يسبقه، والذي يسبقه يحتاج لموجد ثالث، وهكذا. بهذه الصورة لن يوجد أي شيء، لا خالقين ولا مخلوقات، لأن الكل غير مكتف بذاته، الكل مفتقر. فلا بد أن تقف السلسلة عند موجد أول خالق أزلي، وإلا لما وجد أي شيء. وحتى نستوعب هذه القاعدة أكثر نضرب عليها المثال الشهير، مثال الجندي والرصاصة. لو أن جنديا ينتظر الأمر من القائد لإطلاق الرصاصة، والقائد ينتظر الأمر من قائد آخر، وهكذا إلى ما لا نهاية، فلن تخرج الرصاصة أبدا. فلو أن كل حضارة يتوقف وجودها على حضارة أخرى قامت بإيجادها، فلن تظهر هذه الحضارة ولا التي أوجدتها ولا التي سبقتها، لن يظهر أي شيء، فالكل مفتقر، لابد من خالق أول. فالتسلسل في الفاعلين يؤدي بالضرورة إلى عدم وقوع الأفعال. انظروا كيف أن عبارات السلف قصيرة محكمة، عبارات تحسم الشبهة في أقل من سطر. التسلسل في الخالقين يؤدي بالضرورة إلى عدم وجود المخلوقات، وبما أن هناك مخلوقات، بما أننا موجودون، إذن بالضرورة العقلية هناك خالق أول واجب وجود. واجب وجود أي لا يستمد وجوده من غيره سبحانه. وبهذا نعرف جواب سؤال: من خلق الخالق؟ لو أن لكل خالق خالق آخر وهكذا لما ظهر أي خالق ولا أي مخلوقات. ثم إن تخيل أن هناك حضارة عظيمة قامت بإيجادنا، أو شيء مادي، أو خالق مخلوق، هذا الافتراض ليس جواب عن السؤال أصلا، لأن السؤال التالي سيكون: من الذي خلق تلك الحضارة؟ من الذي أوجد ذاك الشيء المادي؟ ثم دعونا نسأل: هل يملك دعاة هذه الفرضية، هذا التخمين، هل يملكون مستندا أو دليلا أو برهانا أو خبرا من تلك الحضارة مثلا أخبرتهم أنها مسؤولة عن إيجادهم؟ أم أن الأمر كله لا يعدو أن يكون رجم بالغيب، خيالات وتوهمات لا أكثر؟ والسؤال الأهم: كيف لصاحب افتراض بهذه السطحية
أن يعيب على الجواب الديني. الجواب الديني لسؤال من خلقنا هو أن لهذا الكون خالقا أول واجب وجود. هذا الجواب الديني أكثر منطقية ومتناسق مع نفسه، ولا يقع في التسلسل المحال عقلا. ثم إن الجواب الديني يمتلك دعما نقليا مباشرا، يمتلك النص الديني، يمتلك برهان الأنبياء الذين أتوا وأخبروا بهذا الجواب وأيدوا بالمعجزات والدلائل لتوكيد صحة هذا الجواب. فالجواب الديني يمتلك دعما نقليا موثقا، جواب قدمه الأنبياء والمرسلون من قبل الخالق سبحانه. الجواب الديني متسق مع ذاته، الجواب الديني لا يقع في التسلسل المحال عقلا. أيضا الجواب الديني يمتلك مستند عدم المعارض، حيث لم تترك لنا تلك الكائنات هذه الدعوة العريضة، دعوى أنها أوجدتنا. فليس هناك معارض عقلي ولا نقلي ولا علمي على وجود الخالق سبحانه. أيضا الجواب الديني متفق مع ما انتهى إليه العلم من أنه لم يكن هناك لا زمان ولا مادة قبل كوننا، فكيف يكون هناك شيء مادي مسؤول عن إيجادنا وكوننا أتى من اللامادة كما يقرر العلم الحديث؟ لم يكن مجرد انفجار لمادة في الكون الفارغ الذي كان ينتظر ليتم ملئه، بل كان انفجار الزمان والمكان ليأتيا إلى حيز الوجود. وقلنا كمان أن كوننا بلا خلاف بين الفيزيائيين أتى من اللا زمان واللا مكان، فكل المادة في كوننا وكل الطاقة في كوننا والزمان والمكان كلهم ظهروا مع ظهور الكون. And it is from this explosion, this bang, that all matter, energy, space, and time were created. And it is from this explosion, this bang, that all matter, energy, space, and time were created. فكيف تقولون بأن شيئا ماديا قام بإيجاد كوننا؟ جلست أتصور منتهى هذه الافتراضات التي يضعها الملاحدة. حضارة أخرى، شيء مادي، خالق مخلوق، فوجدت أن ما يفعلونه هو أنهم يضعون في الطريق إلى إثبات الخالق، يعني هم سينتهون أيضا إلى إثبات الخالق، وإلا لوقعوا في التسلسل المحال عقلا. يضعون في هذا الطريق افتراضات متهافتة لا يجد العقلاء من القرائن ولو من بعيد ما يوحي بوجودها أصلا. فهذه الافتراضات ليست جوابا في حد ذاته، وإنما هي إرجاء إثبات الخالق خطوة إلى الوراء. يقومون بتأجيل إثبات الخالق لخطوة واحدة دون دليل على هذا التأجيل أو هذه الخطوة. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا؟ إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون، تضعون الافتراضات من خيالكم لا أكثر. والعجيب أن الملحد يفرح بهذه الافتراضات جدا، يفرح بهذا التأجيل لإثبات الخالق ويراه حلا ذكيا، فهو يكره ويشمئز من القول الديني بوجود الخالق، مع أنه سيقوم بإثباته بعد قليل رغما عنه، وإلا وقع في التسلسل. وهذا يؤكد أن مشكلة هؤلاء نفسية لا عقلية ولا علمية. وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة، وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون. إذا ذكرت أي فرضية مهما كانت سخافتها سوف ترى الملحد يستبشر بها. إن التسليم لله الخالق بالخلق والأمر هو نهاية المصير الإنساني سواء شئنا أم أبينا. إن هذا التسليم هو الاستجابة المثيرة للقضية الإنسانية الكبرى. إن الإسلام لم يأخذ اسمه من قوانينه ولا من نظامه ولا من محرماته، وإنما من شيء يشمل هذا كله، من حقيقة التسليم لله، إنه الإسلام. نسأل الله سبحانه أن يرزقنا وإياكم الاستسلام له سبحانه في الخلق والأمر. وهنا ننتقل للنصف الثاني من هذه الحلقة. قد يستشكي الملحد ويقول: المادة
والزمان والمكان ظهروا مع ظهور الكون. هذا أمر نعم لا خلاف عليه، لكن كيف تقولون أن الطاقة ظهرت مع ظهور الكون؟ ألم تسمعوا يوما عن القانون الأول للديناميكا الحرارية أو قانون حفظ الطاقة؟ في أي نظام معزول الطاقة لا تفنى ولا تستحدث من العدم، فمن أين أتت هذه الطاقة التي ظهرت مع ظهور كوننا؟ وجواب هذا الاستشكال كالتالي: أولاً، هذا قانون يتعلق فقط بعمل الكون، يتعلق بنظام سريان الطاقة داخل نظام معزول، لكن لا يتعلق بأصل الكون. ثانياً، ألست تزعم أيها الملحد أن مجموع طاقة الكون يساوي الصفر؟ مجموع الطاقة السالبة والطاقة الموجبة يساوي الصفر. إذن فلم يتم خرق قانون حفظ الطاقة بأي صورة من الصور، لأن مجموع الطاقة أصلا يساوي الصفر، وهذا ما يقوله الملحد الفيزيائي شون كارول. The beginning of the universe, and it could have just been the first moment in the history of the universe without violating conservation of energy, because energy is zero. لم يتم خرق القانون الأول للديناميكا الحرارية لأن الطاقة تساوي الصفر. ثالثا، القانون الثاني للديناميكا الحرارية يقرر أن الكون له بداية، فهذا القانون حجة على بداية الكون. طبقا لهذا القانون فإن الكون يكتسب انتروبيا مع الوقت. انتروبي يكتسب عشوائية، فوضى، ويستحيل أن تقل الانتروبيا مع الوقت، بل هي حتما سوف تزداد. فأي تغير يحصل في تحولات الطاقة لابد وأن يصحبه ازدياد في مقدار الانتروبيا الخاصة به. هذا هو تعريف القانون الثاني للديناميكا الحرارية. للتبسيط، هذا كوب ماء ساخن، تنتقل الحرارة من الكوب إلى الغرفة مع الوقت حتى يحصل تساوي بين حرارة الكوب وحرارة الغرفة. يستحيل أن يحصل العكس، أن تزداد حرارة الكوب على حساب حرارة الغرفة. لابد أن تنتقل الحرارة من الأعلى طاقة حرارية إلى الأقل طاقة حرارية حتى تستوي حرارة الجميع. لذلك الكون تزداد انتروبيته مع الوقت حتى يصل للموت الحراري thermal death حين يصل لأعلى درجة من الانتروبيا. فلو كانت الطاقة أزلية ربما كانت هناك انتروبيا لا نهائية لحظة ظهور كوننا. لو كانت الطاقة أزلية ربما ولد كوننا ميتا، فهل كانت هناك انتروبيا لا نهائية لحظة ظهور كوننا؟ لا، العكس هو الحاصل تماما. الكون بدأ بالحد الأدنى من الانتروبيا. والآن نستمع للملحد شون كارول وهو يؤكد على هذا الأمر. The second law, the entropy increasing, is an interesting case because near the time of the Big Bang, entropy was very, very, very low. That's why it's been increasing for the past 14 billion years. So that doesn't violate the second law, but the question is, why did the Big Bang have such a low entropy? And the answer there is that nobody knows. This is an open question for cosmology. Why was the condition near the Big Bang so special, so organized? Why was the condition near the Big Bang so special, so organized? Why was the condition near the Big Bang so special, so organized? لماذا كانت بداية الكون مميزة جدا، منظمة جدا، بأدنى حد من الانتروبيا؟ هذا تساؤل واحد من أشهر الملاحدة الفيزيائيين في العالم. لكن طبعا الكون عند الملاحدة العرب البؤساء الكون غير مميز وغير منظم، والطاقة أزلية، وليذهب العلم إلى الجحيم. من باب الإنصاف أقول أن شون كارول حاول أن يتجاوز هذه الورطة، ورطة الحد الأدنى من الانتروبي، حاول أن يتجاوزها بفرضية الأكوان المتعددة، وهذه المسألة فصلنا فيها في الحلقة الثالثة من هذه الدورة فراجعوها. للأسف طبيعة الملحد شرقيا كان أو غربيا أنه يحاول دائما أن يوهن قوة البرهان ببعض السفسطات والفروض. هذا هو أصل الإلحاد في تاريخ الأرض. كان وما زال وسيبقى الإلحاد سفسطة للبديهيات ببعض الافتراضات والتخيلات، بينما يبقى الدين
هو التسليم بإلزامات هذه البديهيات. كان وما زال وسيبقى الإلحاد سفسطة للبديهيات ببعض الافتراضات والتخيلات، بينما يبقى الدين هو التسليم بإلزامات هذه البديهيات. وتعجب حين تستمع لفيزيائي ملحد مثل ألكسندر فلينكن وهو يعترف أنه لا يوجد نموذج واحد مرضي لكون بلا بداية. وبعد أن عدد النماذج التي يضعها العلماء لتجاوز بداية الكون، يعترف فلينكن بحسرة قائلا: سوف أخبركم بتعليقي إن النتيجة التي وصلت إليها أنه لا يوجد نموذج من هذه النماذج صالح للعمل. لا يوجد نموذج من هذه النماذج يستطيع تجنب أن لهذا الكون بداية. So I'll discuss three candidate scenarios for how the universe could have no beginning. One is eternal inflation, then cyclic evolution of the universe, and what is called the emergent universe scenario, where the universe starts with some sort of a static seed. And I will, to lift the suspense, I'll tell you my conclusion right away, that basically none of these approaches work. None of these approaches to try to avoid the beginning of the universe is successful, at least so far. The first two are actually necessarily geodesically incomplete, models of eternal inflation and cyclic models. And the emergent universe models, even though they can be geodesically complete, they suffer from a quantum instability which disqualifies them. كل النماذج التي تحاول تجاوز بداية الكون كلها نماذج فاشلة لا تعمل. ثم يبدأ في شرح هذه النماذج. هذا اعتراف الملحد ألكسندر فلينكن الذي حاول جاهدا طيلة عمره أن يتجاوز أن لهذا الكون بداية، وها هو في الأخير يعترف بحسرة أن هذه النماذج فاشلة. فكل ما انتهى إليه العلم في كل النماذج الصحيحة العملية أن الكون له بداية. ثم يأتي ملحد عربي يثق ثقة الجهال ليقول لك هناك احتمالية علمية أن هذا الكون يسبقه كذا أو كذا، أو نستطيع تجاوز بداية الكون بكذا أو بكذا. خلاصة هذه الحلقة: كانت هذه الحلقة جوابا عن سؤال: لماذا لا تكون حضارة عظيمة أو شيء مادي أو خالق مخلوق مسؤول عن إيجاد كوننا؟ فقلنا جوابا عن هذا السؤال أن التسلسل في الفاعلين يؤدي بالضرورة إلى عدم وقوع الأفعال. التسلسل في الخالقين يؤدي إلى عدم وجود المخلوقات. ثم إن هذا الافتراض الإلحادي لا يجيب عن سؤال: من الذي خلق تلك الحضارة؟ من الذي أوجد ذاك الشيء المادي؟ أما الجواب الديني في مقابل الجواب الإلحادي فهو أكثر منطقية ومتسقا مع ذاته، ولا يقع في التسلسل المحال عقلا، وفي نفس الوقت يمتلك دعما نقليا مباشرا دليل النبوات، ويمتلك مستند عدم المعارض، فلا يملك الملاحدة إلا الفروض والتخمينات. أيضا الجواب الديني يتفق مع ما انتهى إليه العلم من عدم وجود أي مادة أو زمن أو مكان قبل كوننا، وسوف تبقى افتراضات الملاحدة مجرد تأجيل لإثبات الخالق خطوة إلى الوراء لا أكثر، دون دليل على هذا التأجيل أو هذه الخطوة. وأجبنا في الحلقة أيضا عن قانون حفظ الطاقة، وهل يتعارض مع بداية الطاقة لحظة ظهور الكون؟ وقلنا أن هذا قانون يتعلق بعمل الكون لا بأصل الكون. ثم إن الملاحدة يصرون دائما على أن مجموع الطاقة الموجبة والطاقة السالبة في كوننا يساوي الصفر. إذن فلم يتم خرق قانون حفظ الطاقة، لأن الطاقة تساوي الصفر. وتحدثنا في الأخير عن كيف أن القانون الثاني للديناميكا الحرارية يثبت أن لهذا الكون بداية، وكيف أن الانتروبيا لحظة ظهور الكون كانت عند الحد الأدنى. واجب الحلقة اليوم، وهو الكتاب الذي قلنا في الحلقة السابقة أنه سيستمر معنا عدة حلقات، كتاب براهين وجود الله
للدكتور سامي عامري. سنقرأ حتى موعد الحلقة القادمة إن شاء الله الباب الثاني من هذا الكتاب. رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو. نكتفي فقط بالباب الثاني حتى موعد الحلقة القادمة. أي فقرة لا تستوعبها من هذا الكتاب لا تنشغل بها كثيرا، المهم أن تكون ملما بالمفاهيم الأساسية في الكتاب. أشكركم على حسن الاستماع، جزاكم الله خيرا والسلام عليكم.